اخوان، شفت كلشي مطلع على سعيد لولا الظروف مسكين. خصكم تعرفوا ديك ال coup franc اللي ضرب، هو ما كانش باغي يضربها كاع صاحبي، والله ما كان باغي يضربها. وانتم تشوفوا الفيديو ديال اللقطة قبل ما تلعب ماكم اصاحبي. نتوما بنادم خصو غير يغلط غير شوية وتنزلوا عليه اصاحبي. دوك les pages وداك الشيء، تكيسوا على الدري شويه، تكيسوا على الدري شويه. الدري باقي جديد، اول ماتش عنده professionnel. خصكم تهزوا به صاحبي، راه ولد بلادكم، خصكم تهزوا به وما تطلعوهاش عليه. الفيديو انا نلوحو دابا، حيت هو الكره ديك ال coup franc ما كانش غادي يضربها نيشان، لعبه passe مع الراقي، تعيط ليه l'arbitre قال له خصك تعاودها، خصك تلعبها نيشان، حيت الدراري مازال ما عارفينش القانون مزيان. j'espère الماتش الجاي يتعطاوه دقائق بزاف ونشوفوه مزيان. الله يسهل الامور. هادشي اللي بغيت نوضح.